السلام عليكم. الاسم ديالي أشبابي إبراهيم. سن 31 سنة، مهندس مدني من المدرسة الوطنية للعلوم الهندسة بالرباط. سبق لي اشتغلت في عدة مكاتب دراسات وشركات مغربية وأجنبية. الحمد لله بفضل الخبرة اللي قدرت ناخد قررت باش نحل واحد مكتب الدراسات هنا بالمغرب. وبما أنني واحد من المتتبعين ديال قناة عالم البناء بالمغرب، طلب مني الصديق ديالي عبد الرزاق باش نقوم لكم بواحد لا فيديو اللي سنبريزونطي فيها صاف دير كوا البيرو ديتود، فين تيتدخل البيرو ديتود والمميزات ديال البيرو ديتود بالمغرب اللي هو مكتب الدراسات. نتمنى يكون عندنا حسن الظن ديال الناس ونبداو الفيديو ديالنا. يعني باغمي بزاف ديال لي كاسيون اللي تيسولوهم الناس دابخي شنو قال لي السي عبد الرزاق، تيسولو صافي دير كوا ان بيرو ديتود، فاش غادي ينفعنا ان بيرو ديتود، لاش كيصلح ان بيرو ديتود. دونك ديجا البيرو ديتود ولا مكتب الدراسات هو واحد المكتب اللي تيدير الدراسات ديال المنشآت الهندسية، يعني كو سا سوا دي ستركتور اون بيتون ارمي ولا دي ستركتور اون شاربونت ميتاليك. بيان سور هادشي في لو كوتي ديال الباتيمون. تيجي لاركيتكت كيعطينا لي بلون داركيتكتور ديالو، حنايا اون سو بازون على هاد لي بلون داركيتكتور تنديرو واحد ليشود كومبليت ديال لو بروجي. اون ايشود كومبليت ديال لو بروجي باغ اكزومبل من لي بلون دو كوفراج حتى لي ديتاي اون باسون بيان سور باغ دي كالكول. هاد لي كالكول اللي تيكونو سوا دي كالكول مانويل ou bien دي كالكول على دي لوجيسيال. هاد لوجيسيال باغ اكزومبل تعرفوهم الناس ديال الدومين مزيان، سوا روبو ستركتورال اناليزيس، سوا ريفيت، سوا سيبيكاد، يعني كاينين بزاف ديال لوجيسيال. اي بيان سور تجي ليطاب الثانيه هي ليطاب ديال السويفي. ليطاب ديال السويفي يعني المتابعه او التتبع ديال المشروع من البدايه ديالو حتى النهايه ديالو. يعني تنشوفوا حنايا هاد لي بلون هادو اللي صاوبنا ودرنا لهم لي شوت ديالهم لي كالكول ديالهم عطيناهم لونتربريز، واش هاد لونتربريز الا اون تران دو سويفر هاد لي بلون هادو ولا لا. يعني كيف ما تنقولوا سويفر لي بلون ديال البيرو ديتود على لتر، باش بيان سور ما غاديش يكون عندنا ان بروبليم باغ لا سويت ولا دي لاكون في البروجي ديالنا باغ لا سويت. هادشي من جهه. وما نساوش ان البيرو ديتود عاوتاني تيدير لينا دي زيتود ديال الالكتريسيتي، ديال البلومبوري، ديال الكليماتيزاسيون، تنديرو دي زيتود ديال فيردي فوار ريزو ديفير، تنديرو دي زيتود ديال لاسينيسمون. يعني كاينين بزاف ديال لي زانترفينون، بزاف ديال الناس اللي تيكونوا في ان سول بيرو ديتود اللي عندهم بزاف ديال لي سبيسياليتي، باش كيما تنقولوا تنطلعوا ان بروجي اوموجين ما فيهش مشاكل باغ لا سويت. فوالا هادشي كان كونسيرنون شنو هو مكتب الدراسات. Donc, concernant la question sur quoi on se base باش كنديرو دي كالكول ديالنا وباش كنديرو الديمونسيونمون ديال لي زيليمون بورتور ديالنا. دونك انا غادي نحاول نهضر بواحد لا مانيير بلو سامبل، بواحد لونغاج تري سامبل، باش الناس كاملين يعرفوني علاش كنهضر بلا بلو سامبل دي مانيير. دونك ديجا حنايا اون سو باز على واحد القضيه اللي سميتها ان رابور جيوتكنيك. هاد لو رابور جيوتكنيك تيديروا لنا ان لابوغاتوار. هاد لابوغاتوار هذا تيجي سور شونتيي، تيدير لنا واحد لو بريليفمون ديال واحد ليشونتيون، و تيمشي للابوغاتوار ديالو تيدير عليه واحد بزاف ديال لي زيساي. هاد لي زيساي سور لي باز ديالهم تعطينا ان رابور جيوتكنيك. هاد لو رابور جيوتكنيك تناخدو منو حنا لي دوني ديالنا اللي اون سو باز عليهم باش كنديرو ديمونسيونمون ديال لي زيليمون بورتور ديالنا، ديال لي سيميل، لي بوطو، لي بوتر ايتترا. دونك هذا من جهه. من جهه اخرى كاين عندنا دي كود. دي كود باغ اكزومبل كاين ان كود روتيي. ان كود روتيي مديور باش الناس يحترموه باش ما يوقعوش دي زاكسيدون روتيير باغ لا سويت. نفس الشيء عندنا في لا كونستركسيون، كاين ان كود دو كونستركسيون ولا دو كونسيبسيون سور لوكيل اون سو باز باش تنخدمو ما تيكونوش دي زاكسيدون باغ لا سويت. كاين لو بي او ال وكاين لار بي اس. لار بي اس سي لو ريغلومون باراسيسميك. Le BAEL, c'est les techniques de conception et de construction des ouvrages en béton armé suivant les états limites. Voilà. هذا من جهة. من جهة أخرى كاين عندنا واحد القضية اللي سميتها l'optimisation. Donc الفرق ما بين étude و étude تقدر تلقى une étude اللي هي عادية
يعني بنادم ما دارش فيها ان ايفور، ما خدمش فيها عقلو بزاف. وكاين اون ايتود اللي هي اوبتيميزي، اللي هي مخدومه على حقها وطريقه. دونك لوبتيميزاسيون كيفاش غادي ندير نقول لكم؟ لوبتيميزاسيون سي كيف ما تنقولوا حنا بالدارجه ديالنا حدو قدو، يعني تنكونوا حريصين باش غادي نعطيو واحد لي كونتيتي اللي هما ما فايتينش القياس، باش يكون لو كو ديال لا كونستركسيون ديالنا يكون واحد لو كو اللي هو منخفض، ما يكونش واحد لو كو اللي هو كبير بزاف. بون اون اوتر كيسيون اللي قال لي السي عبد الرزاق بلا تيسولوها الناس بزاف، c'est la question concernant le voile. Le voile en bâtiment, bien sûr, c'est le voile. En tout cas. Ça sert à quoi? C'est quoi le voile? L'est-ce qui se le voile? Bzaf de les questions. Donc, déjà le voile a trois fonctions. La fonction supportée, la fonction contreventée, la fonction cloisonnée. D'abord la fonction tchaltan. La fonction cloisonnée, ça veut dire que le voile il cloisonne, il ferme, il met l'espace ديالنا. Bien, il met l'espace ديالنا, il y a l'espace fermé, privé. La fonction contreventée, donc le voile il donne la reprise des forces horizontales, elle est le plan de le voile ديالنا. Par exemple, عندنا واحد الفيلا قدامها كاين واحد لافواغي، واحد الشانطي، غادي يدوز واحد الغومورك، واحد الكاميو كبير باغ اكزومبل هاز بزاف ديال الخناشي ديال السيما. اون فوا غادي يدوز، غادي ابليكي لنا واحد لا شارج اللي غادي تكون واحد لا فورس اللي غادي تكون بيربونديكولار بارابور لو بلان ديال لا سيرفاس ديالنا. اوتوماتيكمون داك لا شارج elle va être transférée d'une manière horizontale par rapport au plan sur le plan ديال le voile. Donc في هذا لو كا il a un voile, il va supporter, il va contreventer هاد les forces هادو اللي دازو، ما غادي يوقع لنا حتى شي افي سكوندير. مي في لو كا ديال الا ما كاينش هاد لو فوال هذا غادي يوقعوا لنا بزاف ديال لي زيفي سكوندير. parmi هاد لي زيفي سكوندير تنقدروا نلقاو دي فيسوراسيون باغ اكزومبل في لي زيليمون بورتور ديالنا في لي ميور باغ اكزومبل ولا شي حاجه. دونك تيكون عندنا ان بروبليم. Et quelle est la troisième fonction? Liée à la fonction supportée, ça veut dire qu'il supporte la descente des charges verticales من le sommet ديالهم حتى la base. Donc c'est ديالنا واحد le rôle ديال un mur porteur. Bon voilà, j'espère هادشي شويه تكنيك، mais j'espère يكونوا الناس فهموا لي شنو بغيت نقول. Bon, concernant la dernière question, سولني السي عبد الرزاق قال لي الناس كيسولوا على لو بري ديال ان بيرو ديتود. ديجا خاص الناس يعرفوا بلا لي بروجي سا ديفير، يعني حتى شي بروجي ماشي شبه الاخر. دونك تيدخلوا بزاف ديال لي كونترانت وبزاف ديال لي بارامتر كي ديفينيس لو بري ديال داك لو بروجي. دونك باغ اكزومبل غادي نشوفوا واش لو بروجي واش قريب لينا ولا بعيد لينا، واش سا نيسيسيت ان ديبلاسمون ان لون ديبلاسمون ولا سا نيسيسيت ان ديبلاسمون موين ولا ان بتي ديبلاسمون ولا شونتي حدانا، tu vois. واش التيب ديال لو بروجي، واش عندنا اون ار بلس دو، واش ان ايموبل، واش اون فيلا، واش ان يوزين. يعني كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي باتيمون. يعني حنا تنبيعو ان سافوار فير، دونك كل سافوار فير والخدمه ديالو كيفاش دايره كيف ما تنقولوا. دونك فوالا، يعني ما يمكنليش نعطيك واحد لو بري اللي غادي يكون اكزاكت وغادي نقدروا نديروا ليه واحد لا جينيراليزاسيون على لي بروجي كاملين اللي كاينين. دونك فوالا هادشي اللي كاين، و جيسبر نكون جاوبت على لا بلوبار ديال لي كيسيون دون مانيير اسي كلير، وهادشي اللي كاين. و جيسبر الناس يدعموا هاد القناه هادي، يعني هي واحد القناه اللي هادفه، و السي عبد الرزاق تيحط واحد المواضيع اللي هما في المستوى، و تيدير واحد المجهود اللي تبارك الله عليه. يعني ماشي ساهل دير واحد شان يوتيوب وتحط فيها دي سوجي اسي كورون وبزاف ديال لي بروبليم اللي تيوقعوا فيهم الناس اي تو. دونك فوالا هادشي اللي كاين، و جيسبر نكونوا قصنا المفيد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.